عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح ومرحبا بكم معايا في فيديو جديده. اليوم انا حندير معكم ان شاء الله دي بيني لا فورم تاعهم اون فلور. انا حنديروا دي بيني على شكل ورده. هاد لي بيني حنديروهم بدي زانغريديون بزاف بسيطه، مكونات بسيطه، لا بريباراسيون تاعهم طريقه التحضير بزاف سهله، ما يشدوناش بزاف من الوقت ديالنا اي اون ميم طون حيجونا بزاف بنان وبزاف خفاف. تبعوا معنا لي زانغريديون. عندي هنايا كاس حليب دافي، كاس ونص تاع الماء دافي، نص كاس تاع الزيت، عندنا هنايا 4 مغارف كبار تاع ماكله تاع السكر، ومغرفه كبيره تاع ماكله تاع خميره الخبز، باكي تاع لا ليفور شيميك خميره الحلوى، وهنايا مغرفه كبيره تاع لافاني، وبيان سور عندنا لا فارين سولون لو بوزوان حسب الحاجه. ولا فارين تاعي كيما نقول لكم توجور نغربلها الافونس. بسم الله نبدا لا بريباراسيون تاع لي بيني ديالنا. هنايا في ان ريسيبيون نبدا نحط لي زانغريديون. بسم الله. اول حاجه نصبوا بهذاك الكاس تاع الحليب قلت لكم دافي، ما تسخنوهش بزاف باش ما يقتلناش المفعول تاع الخميره، دافيين برك. نزيدوا هذاك الكاس ونص تاع الماء كيف دافي، ونزيدوا هذوك 4 مغارف كبار تاع ماكله تاع السكر، ونخلطوهم بالفوي، غير بالفوي باش ينسجموا لنا ويذوب معنا هذاك السكر. نزيدو لي زانغريديون الاخرين. عندي المغرفه كبيره تاع ماكله تاع خميره الخبز، نخلطوها بيان مع لي زانغريديون الاخرين. نزيدو نص كاس تاع الزيت كما قلت لكم كيلت بالكيسان اللي يرفدوني 200 مليلتر. فوالا نخلطوهم بيان حتى ينسجموا لنا كامل. نزيدو هذيك المغرفه كبيره تاع ماكله تاع لافاني. هاد لي بيني حيجونا بزاف خفاف بزاف بنان، ميم الشكل تاعهم حيجينا شباب. فوالا ونبداو نضيفو في لافارين غير بشويه. مع الاول نديرو كميه قليله ما نكتروش بزاف، قيمه كاس هكذاك. فوالا ونبداو نحلو كامل هاد لافارين مع هاد لي زانغريديون غير بالفوي حتى هادوك الحبيبات ولا لي غرومون تاع لافارين كامل يذوبوا لنا. هاد لاباط ماناش رايحين نعجنوها، نخلوها غير تخمر وتجينا بزاف خفيفه. في هاد ليطاب هادية لازم نخدموها بيان بالفوي باش هادوك الحبيبات تاع الفارينه ولا لي غرومون لازم يتحلوا لنا كامل. فوالا غير بالفوي يتفتحوا لكم كامل. بعد ما حليتهم بيان بالفوي نزيدو لا كونتيتي الاخرى تاع لا فارين حتى نبداو نتحصلوا على القوام اللي رانا نحوسوا عليه. فوالا حتى تبدا تتشكل معنا اون بات خفيفه، ما تيبسوهاش بزاف باش لي بيني ديالكم ما يجوكمش ثقال ومعجنين. وهنايا نزيد هذاك الكيس تاع لا ليفور شيميك كما قلت لكم كلش راهو مغربل، لازم تغربلوا لي زانغريديون ديالكم باش لي غاتو تاعكم ولا الفطائر تاعكم سا ديبون شاكو حين تبريباريو يجوكم ملاح، الريزولطا تاعهم يكون ملاح. فوالا غير بالفوي. فوالا نزيدلو كميه حتى نبداو نتحصلوا على اون بات. توجور خدموا غير بالفوي، ولا حبت تستعمل يدها تستعمل غير بالفوي تبدا تتشكل لنا لاباط. توجور نزيدو لا كونتيتي تاع لا فارين كما قلت لكم حتى تتشكل معنا العجينه. شتو طريقه العمل تاعهم شحال سهله، تمتم غير في الريسيبيون تمتم نشكلوا لاباط تاعنا. دوك راني نخدم بلا سباتول، تنطم لي غير بلا سباتول، كم تقدروا تطموها بيدكم كما قلت لكم. فوالا دوك وحدها تنطم لنا. شوفوا كيما راكم تشوفوا معايا كما قلت لكم غير بلا سباتول نتحصل على اون بات. فوالا تجبدوا كامل لي كوتي اللي راهم حاصلين في الريسيبيون وغير بلا سباتول تاعكم تتحصلوا على اون بات. هاي لك هنايا العجينه تاعنا تاع لي بيني بعد ما طميتها. نشوفوا القوام ديالها كيفاش جاتنا. بسم الله شوفوا شحال طريه، لازم تكون طريه هكذايا كي نحطوا يدنا من الفوق، ما لازمش تكون تلصق
ومن الداخل لازم تكون بزاف طريه باش لي بيني ديالنا يجونا خفاف. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا، عاودت نقيت لو ريسيبيون ديالي ودهنته غير بشويه زيت وحطيت لاباط ديالي باش تخمر. نغطوها هنايا بابي فيلم. فوالا كيما قلت لكم كي طموا لاباط تاعكم طموها بزاف خفيفه باش نتحصلوا على دي بيني خفاف ونتيجه مليحه. غطوا لاباط ديالكم بالبابي فيلم بيان ونخلوها تخمر دو كوتي، نخلوها تريح مليح مليح باش نتحصلوا على ريزولطا مليح ونتحصلوا على دي بيني هايلين. كيما راكم تشوفوا معايا هنايا لاباط ديالنا تاع لي بيني خمرت بيان ما شاء الله، خليتها خمرت لي مليح مليح باش نتحصلوا كيما قلت لكم على نتيجه مليحه. نحيو لها لو بابي فيلم ونبداو نديغازيو فيها. بسم الله، نحيوها غير بالعقل. فوالا قلت لكم ديروا شويه زيت في الريسيبيون ديالكم باش ما تلصقش، ديجا هاد العجينه بزاف طريه وخفيفه. نحيوها كامل من الريسيبيون كيما راكم تشوفوا معايا. سو بودريت لو بلون ديالي غير بشويه فارينه، نديروا لها غير هكذايا نطموها باش نخرجوا لها كامل الهواء اللي فيها. لازم تستعينوا بشويه فارينه باش ما تلصق لكمش، غير هكذا غير بالعقل نخرجوا لها كامل الهواء ديالها ونديروها على شكل ان بالون هكذا ويخرج لها كامل في الهواء ديالها. تما ديغازينا لاباط ديالنا. فوالا وهنايا جبت ان بلاطو راني نرش فيه لا فارين باش نبداو نقرصوا هاد لي بيني ديالنا ما يلصقوناش في البلاطو. فوالا نحطوه دو كوتي، نبداو نقسموا العجينه ديالنا على قطع غير بالكوبات. فوالا نشكلوه كامل وكل مورسو نرشلو هنايا لا فارين، نزيدو نكوبيوه اون دو. فوالا توجور عاونوا روحكم بلا فارين. هنا نعاود نقسمو مليح، توجور نقسموهم اون دو. فوالا نرشو كيما قلت لكم توجور بلا فارين باسكو العجينه بزاف طريه دونك راهي تلصق لنا شويه. كيف نقسموهم اون دو حتى نكملوهم كامل. فوالا نتحصلوا على دي مورسو نشكلوهم كامل دي بتي بالون. فوالا ونبداو نشكلو في الحبيبات تاع لي بيني ديالنا غير هكذا. توجور عاونوا روحكم بلا فارين ودوروهم، ديروا لهم اون فورم روند بيان روند. فوالا اقرصوهم، نحيو لهم الزياده باش نتحصلوا كامل على كتله وحده. فوالا ندوروهم نعطوهم اون فورم شابه ونحطوهم في لو بلاطو يروبوزيو. فوالا نزيد حبه ثانيه معكم. توجور عاونوا روحكم بلا فارين مع الاول غير هكذا، هذاك نقرصوهم باش نحيو لهم الزياده ديالهم باش يجونا الحبات كاع نفس المقاس. ندوروهم بيان نعطوهم اون بيل فورم. فوالا غير هكذا ونحطوهم في لو بلاطو يروبوزيو. فوالا غير خفيف قرصوهم بيان ونعطوهم اون فورم شابه. فوالا ونحطوهم في لو بلاطو يروبوزيو. نكمل كامل هاد لي مورسو ديالي تاع لاباط ونرجع معكم. كيما راكم تشوفوا معايا هنايا هاونيك لي بيني ديالنا بعد ما خليتهم روبوزاو غير 10 دقائق. فوالا وهنايا عندي بابي كويسون قطعته على شكل كاري حيعاونني بزاف في الخدمه. وهنايا رشيت شويه لو بلان دو طرافاي ديالي رشيتو بلا فارين دوك تشوفوا علاش. وهنايا جبت فنجال نسحقو منه بهذا الشكل هدايا لأننا رايحين نشكلو لي فلور ديالنا. فوالا نبداو الخدمه ديالنا. نجيب حبه بينيه ديالي نحطها على لو بابي كويسون ونبسطها غير بيدي. اللي حبت تخدم ديراكتومون في سطح العمل تاعها تخدم،
انا جو بريفير نعاون روحي هكذايا بلو بابي كويسون، نبسطوها بيان غير بيدنا زيرو باش ما تبوجي لكمش. هكذا نحلوها كما راكم تشوفوا معايا. فوالا غير بيدكم بسطوها كما راكم تشوفوا معايا. هنايا بديت نشكل في الحبات تاع لي بيني ديالنا. نحكم حبه بيني نحطها على لو بابي كويسون ونبسطوها غير بيدنا. فوالا ديروها على شكل دائري، حطوها غير بيدكم. فوالا كما راكم تشوفوا معنا. وغطسوا لو فون تاع الفنجان ديالكم في لافارين باش ما يلصقلكمش في لاباط. نحطوه في لو سونتر تاع حبه بيني ديالنا، عبزو بيان باش يتشكل لا فورم تاع لا فلور. وهنايا بالموس نبداو نديرو حلات، وحده منا وحده منا هكذا بهذا الشكل. حاجه بزاف سهله. فوالا حلو مليح متخلوهمش يلصقوا. ابري زيدو هنا كل حله تقابل اختها. فوالا بهذا الشكل. فوالا ونحو الفنجان ديالنا. وهنايا عندي فنجان واحد اخر نشمخ غير سباتيه ابان بالماء ونطم الحواف بهذا الشكل باش لاباط ما تلصقليش في يدي. ابان نشمخ لي بو دي دوا ديالي هكذا ونديروهم الشكل تاع لا فلور. راكم شمخوا يدكم ابان برك بالماء وحكموهم هكذا، حكموا لي بو ديالكم. فوالا اقرصوهم بيان في لي كوتي باش تخرج عندكم اون فورم شابه. وحنايا تحصلنا على الشكل تاع اون فلور. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا. نزيد حبه معاكم باش تفهموا. نجيبوا حبه تاع البانيي نحطوها فوق لو بابي كويسون اللي كنا قطعناه باردون على شكل كاري. نبسطوها غير بيدنا هكذا، نديرو لها لا فورم روند غير هكذا. توجور لو فون تاع الفنجان نغطسوه في لافارين باش ما تلصقناش في لاباط. ونبداو نقسموه، نديرو له فتحات، وحده هكذا وحده هكذا. كل فتحه كما قلت لكم تقابل اختها. وصلوا يدكم مليح لتحت باسكو العجينه تكون خامره يتعاودوا يتغلقوا لكم هاد لي فيسور. فوالا زيدوا وحده منا. مليح الواحد يبدل في لي فورم، ماشي توجور لي بيني تاعنا نديروهم مدورين. هاد لا فورم حتجيكم بزاف شابه و بريزونطابل. نزيدو حله منا نقسمو حتى لتحتها كما قلت لكم. العجينه كي تبدا تخمر تبدا تلصق. وهنايا كما قلت لكم نغطس غير لي بو دي دوا ديالي هكذا ونقرص لاباط تاعي. هنايا تغلقت باسكو العجينه بزاف خامره. نعاود نفتحها ماشي مشكل ونغلقوها غير هكذا. فوالا زيدو منا هاد الكوتي هكذا. توجور غطسوا صباطيكم حاجه قليله باش ما تلصق لكمش. ونتحصلوا على شكل تاع اون فلور كما راكم تشوفوا معايا. فوالا حطيت انايا الزيت ديالي يسخن على لافونس ونبداو نقلو في الحبات ديالنا. توجور نبداو بالحبيبه الاولى اللي خدمنا بها تكون روبوزات بيان وزادت خمرت. فوالا وكما قلت لكم الزيت ديالكم توجور سخنوه على لافونس. نكمل انا كامل هاد الحبات ديالي ونروحو نقليوهم كيف كيف.
ديالي عمرتها بالزيت وخليتها تسخن. هنايا نسيي نديرو اسي صغير نشوفوا الزيت الا سخنت. رميت نقطه صغيره تاع العجين. فوالا الزيت تاعنا راهي سخونه. الوغ نبداو نقليو في لي بيني ديالنا. نجيبو الحبه الاولانيه ونحطوها غير بهذا الشكل، توجور على نار قليله. حطوها بلو بابي ديالها باش يعاونكم، باش كي ترفدوها لا فورم تاعها ماشي رايحه تتخرب لكم. فوالا ونخلوها تتقلى جوست تشد روحها، نحولها لو بابي ديالها. نبداو نرميو عليها الزيت من الفوق باش تتنفخ لنا هاد الحبه تاع البيني. فوالا توجور اقلوهم على نار قليله، ما تقووش بزاف الفرنو. فوالا سينو يحمروا لكم من برا ومن الداخل يقعدوا خضوره. نرشوا عليها كامل الزيت، غير تشد روحها نحولها لو بابي. فوالا هنا كيما راكم تشوفوا معايا الحبه تاع البيني حكمت روحها. الوغ نجيب لا بانسيري ونحولها لو بابي. فوالا ونكملوا نقلوها بشكل عادي. توجور نديروا لها الزيت من الفوق باش تتنفخ. فوالا نحي هاد الحبه اللي سيينا بها، اونفا حبيبه ماشي حبه، ونواصلوا نقلوهم بشكل عادي. نقلبوها دو لوتر كوتي. فوالا توجور نديرو عليها الزيت باش تزيد تتنفخ من الجهه اللي منها. نحو الحبه تاع لي بيني ديالنا راهي واجده. فرشت لو بلاطو اللي راني رايحه نحط فيه لي بيني ديالي بالبابي ابسوربون باش يشرب لنا كامل الزيت. ونواصلوا بنفس العمليه. نزيد نقلي معكم حبيبه واحده اخرى. بسم الله. فوالا توجور غير تحطوها ارموا ليها الزيت باش تتنفخ لكم تمتم كيما درنا مع الحبه الاولى. فوالا حتى تتنفخ باش يجونا خفاف من الداخل. توجور نحو لهم لو بابي ديالهم كيما قلت لكم، غير يشدوا روحهم نحو لهم البابي ونديروا عليها الزيت من الفوق. فوالا باش تتنفخ وتجينا خفيفه. والحبه تاع البنيه ديالنا راهي واجده. كيف نحطها تقطر على ان بابي ابسوربون ونكمل نقلي كامل الحبيبات ديالي بنفس الطريقه. كما راكم تشوفوا معايا بعد ما كملت القليه نتاع لي بينيه ديالي كامل، هذيك النتيجه اللي تحصلت عليها. جاو ما شاء الله لا كولور تاعهم بيان دوغي، ما حرقناهمش. كما قلت لكم ما تقولهمش بزاف النار. فوالا وهنايا نبداو ليتاب تاع لا ديكوراسيون. عليك نوريكم الحبه كيفاش خرجت لي. فوالا هنايا نجو لا ديكوراسيون. لا ديكوراسيون كيما نقول لكم توجور او شوا، كل وحده ديكوري كيما حبت. تقدروا ترمدوهم غير في السكر كيما لي بيني كلاسيك نرمدوهم في السكر. كل وحده ديكوري بالشي اللي عندها وشي اللي تقدر عليه. هنايا عندي هنايا شوكولا اتارتيني درتها في اون بوشادوي، ونبدا نديكوري الحبات ديالي. نديرهم هكذا دي تري كيما قلت لكم. كل وحده ديكوري كيما تعرف وكيما تحب وسولون واش عندنا في الدار. فوالا ندير لها كامل هكذايا لي تري. وفي الوسط تاع لا فلور ديالنا نزيدو لها هكذا بالشوكولا اون ديكوراسيون سامبل. فوالا حاجه بسيطه شابه وخفيفه. فوالا كيما راكم تشوفوا معايا.
وهاد الحبه الثانيه راني حابه نديكوريها غير بالسكر كلاص، نديرها هكذايا في الطرف ديالها، ما ندنوش لو سونطر، ما ندنوش للوسط، غير في الطرف ديالها نديرها هكذا كامل صاير داير لو بورتور تاعها بسكر كلاص. فوالا نخلو غير هذيك الدويره الوسطانيه تاع لا فلور. وفي لو ميليو في الوسط تاع هاد الحبه تاع لي بيني هنايا حندير لها معجون غو فريز، نكهتو بلا غون تاع لي فريز، نديرها هكذا كامل في الوسط باش نتحصلوا على شكل جباب. فوالا نكمل لا ديكوراسيون كامل تاع الحبات تاع لي بيني ديالي، ونتلاقاو ان شاء الله في لو بلا تاع لو دريساج. هادو هما لي بيني ديالنا في الشكل النهائي ديالهم بعد ما وجدوا. كما راكم تشوفوا معايا كملت لهم لا ديكوراسيون. هادو هما لي ديكوريتهم بسكر كلاص والمعجون تاع لا فريز، فريمون خرجوا ما شاء الله كما راكم تشوفوا معايا. والنوع الثاني لي ديكوريناهم بالشوكولا، ديكوراسيون تري سامبل كما شفتوا معايا، وصفه بزاف سهله ومقادير بسيطه، ميم لا بريباراسيون ديالهم ما خداتش معنا بزاف وقت وخرجوا لنا ما شاء الله. فوالا نوريهم لكم من قريب كيفاش جاونا، خرجوا ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله تجربوهم وتشاركوني تطبيقاتكم. فوالا نقسم معكم حبه نشوفوهم كيفاش جاونا من الداخل. بسم الله، شوفوا كيفاش يتقسموا معنا فاسيلمون، بزاف خفاف وهايلين ما شاء الله. يولموا بزاف لو غوتي تاع العشيه ولا مع انتي كيما سربيتهم انايا، ويخرجوا ما شاء الله. فوالا قطنيين وهايلين وبزاف طريين كما راكم تشوفوا معنا. فوالا هذه هي لا فيديو تاعنا تاع نهار اليوم اللي كانت دي بيني بلا فورم تاع اون فلور. ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. الى عجبتكم لا فيديو ما تنساوش تكليكيو على لا كلوش باش يوصلكم كامل جديد ديالي. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفه جديده. مع السلامه.